اذا مباشرة من مدينة القنيطره وبالضبط من واد سبو. اذا في هذا الاثناء يعني في هذا الليل هذا، يعني الساعة اللي كتقارب يعني تقريبا واحد الثانية يعني وتقريبا مباشرة من واد سبو. يعني كاين معنا سي توفالي اللي جا من مدينة سيدي يحيى من اجل مساعدة ويعني يقلب على هذا الشاب اللي غرق. سي توفالي، مرحبا بك على هذا المباشر. نعم، كنشكرك على الحضور ديالكم على المنابر الاعلاميه. اي واحد يعني حضر منبر معموره ديالكم، انه جاء في اطار المؤازره ديال العائلة ديال الضحية اللي غرق هنا تقريبا من الساعة 4 يعني بعد الزوال. ف يعني الوضع هنايا كارثي، الوضع مشحون، كاين واحد الطاقة سلبيه. الناس هنا يعني متضرره، العائلات ديالهم متضرره من جوج حوايج. الحاجة الاولى، اولا الحاجة اللي قدرها الله سبحانه وتعالى اللي هي الغرق ديال هذا الشاب هذا اللي كيبلغ سميتو عبد الرحمن، كيقرا في التكوين المهني هنا على بعد تقريبا 300 متر. هنا البعد ديالو تيقرا هنا، غرق قدر الله. هذا الشيء ما تيضرناش، يعني اقدار ديال الله سبحانه وتعالى حنا راضيين بها. ولكن اللي ضرنا هو الدفاع المدني، علاش ما جاش؟ دابا راه عطاونا واحد التقرير اخر. نعم. دابا راه قالوا لنا حكا ال matériel ديال الليل راه ما كاينش. دابا راه العامل كيهضر مع الوالدة ديالي اللي هي جده الدري اللي مات. قالوا لنا، حنا قلنا لهم علاش ما جاوش بالنهار؟ قال لك حكا ما كانش هادي. المهم هما لغاو النهار، حيدوه. دابا حنا بدينا صفحة جديدة في الليل. قلنا لهم جيبوهم لنا دابا يخدموا، قال لك ما عندهمش ال matériel ديال الليل ما كاينش. شنو قال؟ قال لك تيوعدونا غدا مع 7 الصباح، يوعدونا غدا مع 7 الصباح. قال لك تيواعدنا العميد ان غدا مع 7 الصباح يجي. حنا غنبقاو هنايا، حنا ما غادينش، حنا حيت ساكنين بعاد، كاين البوليس، ما يمكنش لينا نبقاو غاديين بين الطوموبيلات. مساكن غندارين معانا زوين، غاديين بينا جايبين بينا، ما يمكنش غنعاودو نديهم. حنا غنباتو هنايا. واش كيتواصل مع العامل شخصيا؟ كيتواصل معاه؟ دابا حنا غدا مع الصباح وعدونا غدا مع 7 الصباح غيكونوا عندنا. قال لك غيدخلوا غيجيبوا ال matériel كامل كما قالوا لنا اليوم. راه حكا ما عندناش قراعي، ما عندناش هادي، ما عندناش. قال غدا يجيبوا القراعي ويجيبوا كل شيء ويدخلوا في الاعماق ديال الواد. هذا الشيء تيوعدونا به. قال لك غدا يدخلوا في الاعماق ديال الواد وغيقلبوا على الدري. حنا الدري ما عارفينش واش غارق لهيه ولا غارق هنا ولا غارق هنا. حنا ما بغيناهمش يجيو يدخلوا هنا نيشان ويخرجوا عندنا يقولوا لنا ما لقيناش، غادي في حالنا. حنا بغيناهم يديروا واحد المجهود من لهيه ويعطيو لهيه، يعني يديروا واحد المجهود كبير ويبردوا لنا شوية ديال الغالين ديالنا، يبردونا شوية ويلقاو لنا الدري. وعاود قال لك حكا البحر غيطلع ما فهمناش حنا. هو كيبان لي الواد هادئ صافي، ما فيه لا هادي لا طالع لا هابط. قال لك حكا هذيك خاصنا نتسناو هذيك التجر، خاصنا 3 ايام، 3 ايام. اصلا هو غيطلع بوحدو 3 ايام. حنا علاش نتسناو 3 ايام؟ انا صوتي غيمشي وغنجي انا نبقى نقول ناشد بان الناس يعاونوني باش نلقاو، ونمشي نجلس هنا ندير قيطون هنايا ونجلس نتسنى ديك 3 ايام ولدي يخرج. وانا اللي كنت نتسنى 3 ايام، انا علاش خدامه نقول لك عاوني يا فلانه هذا؟ ما نقولش انايا كاع، غنجي غنبرد وغنجلس، ما نقول حتى واحد عاوني، غنجلس في حالي. علاش نقول لكم اجوا عاونوني نقلبوا عليه؟ حنا الناس غاب الناس ما كنعرفوهمش. قال لك حنا نجيو نعاونوكم، من يسمعوا بان ما يعاونونا قالوا لنا نتوما تحملوا المسؤولية لا دخلتوا تم. واجي انت دير المسؤولية ديالك اللي كتقول لي نتحمل المسؤوليه، اجي دير خدمتك، اجي خدم في هذا الليل. ياك عندكم 24 ساعة على 24، اجي خدمه. واش لا شعلت دابا عافية في شي appartement شي حاجه، ما غتمشيش تادي الواجب؟ وانت يا سير نعس وخلينا حنايا نقلبوا. اذا شنو هي الرسالة ديالك للمسؤولين اللي باش توجهها لهم يعني من هذا المنبر هذا؟ انا اللي بغيت نقول ان ما مدارنش خدمتهم. ما كاينش شي حاجة سميتها اني مادي الواجب. هذاك القسم اللي عاطين واللي تيقراو عليه وتيعطيو القسم بانهم ياديو الواجب، راه ما كيأديوش. جلاله الملك، راه هذاك الشيء كامل اللي كيقولوا راه ما كيأديوش. لو كان الملك ديالنا خدام منه للشعب ديالنا كون راه حنا احسن دوله، ولكن راه داخل قاسما بيناتنا، قاسما الشعب راه ما تيوصلش لعند الملك، عند الملك محمد السادس راه ما كيوصلش لهذاك الشيء اللي دارنا حنا، راه ما واصلش عنده نهائيا. احنا بغينا ما غيديروا هاد الشاب اللي طاح، وهاد الشاب خواف، اكبر خواف شفته في حياتي هو هاد الدري اللي طاح اليوم في الماء. شكرا. اكبر خواف في العالم هو هذا. شكراً. ما يمكنش انه غيطيح. اذا كيف ما صرحنا الاخ، هادشي اللي كنشوفوا دابا ماشي قانوني. تيجيو عندنا ناس ماشي من ذوي اختصاص تيتكلموا معنا في شي اختصاصات خارجه على الاطار ديالهم. كنتمناو يجيو الناس ديال الاختصاص، الناس ديال الوقاية المدنيه، الناس اللي عندهم اختصاص يجيو عندنا لهنا. تيقول لك ما كاينش قراعي، قراعي كاينين في الرباط، قراعي كاينين في السلا، قراعي كاينين في اي بلاصة. يجيبوا معدات ديال الرباط، يجيبوا معدات ديال السلا. هذه راه ماشي هضره، هذه راه ماشي هضره خاوية. هذه غيجي يقول لي انا راه ما كايناش المعدات هنايا في قنيطره ديال الليل، راه كاينه في الرباط. راه الدولة راه تتصرف ملايير ديال السنتيمات على هذا الشيء هذا، باش يجي واحد انا يقول لي راه ما كايناش المعدات ديال الليل. كاين معدات ديال الليل الحمد لله داخل الدولة المغربية. ما يجيش واحد يحماق علينا حنايا، لازم ان كل واحد يتحمل المسؤولية ديالو. الناس كتمارس الصلاحيات ديالها خارج اطار الصلاحيات ديالها، ماشي professionnel هنايا، ماشي التخصص ديالو هذا. يجيو عندنا الناس يتخصصوا معنا هنا، يديروا الاختصاص ديالهم، يجيو الناس ديال الدفاع المدني هنا. ما يجيش واحد اخر ما عارف والو في هذا الشيء هذا. اللي عنده شي domaine يبقى فيه، اللي عنده الامن راه يمارس الامن ديالو، اللي عنده الدرك يمارس الدرك ديالو، اللي عنده الوقاية يمارس الوقاية ديالو، سلطات عموميه تمارس السلطات ديالها. شعر الناس المسؤولين، قيادة المسؤولين. انا قيادي دابا كنتواصل معاه هنايا، القائد ديال الدفاع المدني ما كيبغيش يجاوبني، كيقطع لي التليفون. من بعد ما تواصلت مع ال commandant ديال المنطقة اللي تابع ليها هما، شنو هذا الشيء هذا؟ واش يقول لي بنادم انا ما عندناش معدات ديال الليل؟ غيجي دابا تجي الوقاية المدنية دابا، هما اللي يشرحوا لينا، هما اللي غيشرحوا لينا. الوقاية المدنية اللي غتشرح لينا، اللي عندها اختصاص. السلطة المحلية ما عندهاش اختصاص بحال هذا الشيء هذا، ماشي اختصاص ديالكم. اختصاص ديالكم انكم سلطات عموميه تدخلوا الى دارت شي حاجة، انتم اللي تتشعروا المصالح الاخرى. اذا كما كتشاهدوا مباشرة من مدينة قنيطره اخرى، مباشرة من كورنيش واد سابو. يعني في هذه الاثناء مازال العائلة ديال الفقيد يعني كتنتظر يعني الابن ديالهم يعني بفارغ الصبر باش يقلبوا على الجثة ديالو. اذا كنتمناو لهم ان شاء الله خير خير.